هي في ناس كده تحب اللي يديها فوق دماغها، واللي يحبها تبعد عنه. تحس انها ايه، قاعدة ثابتة. تروح تحب شخص وتهتم بيه وتقدره وتديله مشاعر وحب واحاسيس، تلاقيه هو ايه، تعمل معاك عادي. يقول لك ايه المشكلة يعني؟ ده انت لازم تعمل ده، ده انت لو ما عملتش ده ده كفايه موجود في حياتك. تحس ان هو بيتعامل معاك بكبر وعلو، اصل هو اتعود منك ان هو بياخد على طول، بياخد مشاعر، بياخد احاسيس، بياخد حب، بياخد اهتمام، وتعود ان هو ما يديش. الطبيعي بتاعي انا كفايه اصلا ان انا موجود في حياتك. بيتعامل معاك كده فوق، وانت بس لو احتاجته يوم لما تحتاجه تلاقيه بيختفي، ودايما عنده مبررات جاهزه. دايما لما تساله بيكون جاهز. طب يا ترى انت هتستحمل لغايه امتى؟ ما انا بشر. انت ليه مصمم تخليني ان انا اشيل منك؟ ليه مصمم انك تخليني اشيل منك؟ طب انا بحبك وبقدرك وشايلك فوق راسي، ليه بتعاملني كده؟ ليه بتعاملني بقله اهتمام وقله قيمه وقله تقدير؟ وليه دايما بتهني من غير حتى ما بتقصد، بس بتهني ليه؟ ليه محسسني ان انا ولا حاجه مع انك بالنسبه لي كل حاجه؟ انت وصلت فعلا معايا لدرجه ان انت بتستمتع فعلا بعذابي، بتستمتع بجد، بتستمتع ان انا بحبك وانت مش مقدر ده، بتستمتع ان انا بقدرك وانت بتهني. هو انا قليل عندك قوي كده؟ هو انا مش من اولوياتك اصلا؟ انا مش بحلم ان اكون من اولوياتك. هو انت مش شايفني خالص؟ بس هقول لك على حاجه، هيجي وقت وصدقني انت هتندم. هيجي وقت اللي انت فيه بعت اللي بيحبك وبيقدرك وشايلك فوق الراس، هيجي حد تاني يقل منك، تقول يا يوم من ايامك كنت فين، او انت فين دلوقتي؟ اعرف ان الجواهر لما بتتركن بيبقى ملهاش قيمة، تراب بيبقى عليها خلاص محدش ساعتها هياخد باله منها، بس يجي حد من بعيد ياخدها ويهتم بيها ويغلفها ويحطها في مكانها الصح. واعرف كويس ان مش كل حاجة بتضيع بنعرف نرجعها تاني. في حاجات بتروح ممكن نعيط بالدم عشان نرجعها، بس للأسف بيكون فاتر قوي.